ويعتبر كمان هو فاتح للشهية وبيحل مشاكل كبيرة من مشاكل الجهاز الهضمي. ليه تأثير كبير في تطهير الكبد وتنظيفه، وكمان تقديمه للطيور هو علاج كويس جدا للطيور اللي بتتعرض للتشحيم أو التليف. وتقديمه للطيور في مرحلة التحضير بيقلل نسبة الوفيات عندك في الفروخ الصغيرة. علاج قوي جدا لمعظم الفطريات اللي بتيجي في فم الطير، وبتقديمه للطيور هتلاقي فرق كبير في صحة الطيور وكمان في نمو الفروخ. أما بالنسبة للجرعة فتقديمه للطيور بيبقى مرة واحدة في الأسبوع، والجرعة بتكون 1 سنتي على لتر المية، أو 3 نقط على المشربية اللي هي 100 مللي من المية.